راه حاصل في جرتهم يا زوج ما بغاوش يتزوجوا لا اي والصغيرة تعاند فيهم اي علاش مسكين حرنوا لا وهو غير يساعد فيهم اي الناس تعيط له بوضوي وهو ديما طاف يعني كحلة ديما وما بان الضوء من كل جهة مخلطاني الناس تعيط له بوضوي وهو ديما طاف يعني كحلة ديما وما بان الضوء من كل جهة مخلطاني. ما كنتش نعسى مونتي قاعدة تدخلي فيا بودا ومسكين بودا وطاحت غاشا. عمي حميد، عمي حميد، ماكي بويا بويا ماله؟ راه مريض بزاف. حتى لقيت روحي في وسط بناتي. خويا الموت راهي غير ترفد اخويا. بالعاني ويدي روحو عندك غير باش ما يصرفش عليك الجيحه. كل شي ماني دايرة تهلويزه. السيد باغي يموت وحنا نخونو في الجاج. اسمع، انا حبست الخيانة وحلفت على الخيانة. اعطيني la facture. راحوا ولادي خلصوا سابوا الضوء مقطوع، قالوا لهم من بعد نروحوا ندوري جيبو. قلت انا لو كنت تدفع جويجات نطيبهم ثمانية حد ما يسمع بهم يجيو ياكلوا الناس يديروا كداوة الخير. سيدي والله لا عندك الصح. بويا بويا بويا، ماكي مسعوده ماكي. الضاويه الضاويه. مالها الضاويه؟ مسعوده بنتي فهميني فهميني، مالها مالها الضاويه مالها؟ قرا قرا قلبي بويا قرا. يا ودي الله قلبي باغي يحبس كيفاه قلبك. انا جيت غير نقول لك بلي الضاويه ولات. الضاويه ولات؟ واه بويا. مسعوده يا ربي يا ربي الحمد لله. روحي مسعوده بنتي روحي. كي راكي الضاويه؟ لاباس الحمد لله زينب، وانتيا؟ الحمد لله يا ربي. الحمد لله. بصح عشيانيتي ما بقى فيك والو. صبري صبري نجي انا هنا للدار نجلسك ونولي نطيب لك غاية نسمنك نردك بفتيكه. صحيتي ومرحبا بك. الله يسلمك يسلمك. لويزا كي راكي؟ تعرفي كنت غاية قبل ما تدخلي علينا. باينة كي شتيني فرحتي. يا ودي راني غادي نطرطق. سبحان الله القلوب عند بعضها. بودا وين راه؟ تعرفي خلعوني عليه خلعوني ما غاديش نصبر. كون خلعوك؟ واه خلعوني والله لا خلعوني. دوك يجي بويا درك يجي. زينب شوفي جبت لك هذه بالشهرة تاعي، وكان يقشي مربوح وانا مربوحة، جبتها لك باش تلبسيها هكا. هذا الفال يقولوا له. صحيتي الضاوية يكثر خيرك. الله يسلمك. شعل شابة ماشي حتى لتم. وانت يا لويزا جبت لك هذه من البركة باش تلبسيها ربي يسهل عليك من روحي. غير خليها عندك، انا مانيش ناوية نسهل، راني قعدت لك هنا. ولا نقول لك هاتيها هاتيها. هاك شدي خاصنا كتاتي الغبرة. ها؟ قلت لك مرحبا بك صحيتي. رابح ماشي هكا خويا، انا راني مخلي السجنه وراني جاي باش ندي دراهمي، راني نسالك 4 ايام ما خلصتنيش. شوف الشيخ زيد لي يومين برك، ما عنديش دراهم، حشيشه طالبه معيشة. ربح روح. عمي جلول الله يحفظك. عيشك وليدي. ارواح. وين راك انت يرحم والدي؟ قلبت عليك الدنيا ما خليت عليك حتى قرنيه، وين رحت؟ انا قلت لي راح تدور، رحت ندور في البحر. والله غير عرفتها يا ودي، كيفاه انت ما عندكش المخ ولا؟ انا قلت لك روح اضرب دور على ال quartier، كيفاه ال contrôleur واقف راح يسكرنا الحانوت وانت تبربش لي بعينك غير فاق بينا. مزيان كان سي جيلاني هو اللي سلكني. كيفاش سلكك؟ تبات عنده؟ تبات عنده واه. ان شاء الله بالدراهم. انا كنت نخلص 30,000 الليلة. عرفتها، شفت ما تلقى حتى واحد حنين عليك كي بابا كيما انا. انا ما نسلك عليك والو، تاكل تشرب راقد ونزيد نسلكك. هيا امشي تروح تخدم امشي. انا ما نوليش، انا عندي النيف ديسيدي تسيبها الخدمة هذه. يا ربح وليدينا الشيطان يروحوا نخدم. والله ما نولي. يا رابح. ما نوليش. رابح يا رابح. عبرك يا عمي. يا رابح. عبرك يا عمي. يا عبرك يا رابح. عمي. يا عبرك يا رابح. عمي. يمشي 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 يسمع يسمع خبالي ولي. ها بنتي ها امشي جاتني غاية الطمجه. بويا مليحة، بصح انايا تبان لي هادي خير. يا ودي هذه راها حامضه، هم الصباح وانا نريش في الدجاج. وما تنسيش بلي عندنا ضياف اللي نستقبلوهم غاية. شوفي سعدي بنتي، هاكي شري طابله شوكولا ليك وحده لهذيك السمينه صاحبتك وقولها بركة ما تقبح في الحوش. صحيت بويا، ربي يحفظك. بارك الله فيك. اييه الله يسجيك بنتي، سامحيني. يلا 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 يا سيدي، مرحبا مرحبا وزارتنا بركة. تعرفي يا الضويه، جات عندي مسعوده وقالت لي الضويه في الدار، يا وراني جاي نجري، يا تقولي فليتشه. الحمد لله يا سيدي اللي شتك واقف، الحمد لله. خلعوني عليك خلعوني. ها واش نقول لك يا الضويه، وهذه مرضى يا شوية تلقيني مرابع، يا ربي جاب الخير. هاشتي الضويه راها مضويه علينا الدار. يا ودي الدار تغمت مشي تنورت. اش ترى تقول اختك؟ راها تقول كاع رانا منورين بويا. بصح راك تبان لي مازال ما ريحتش، راك مصفار، تقول بعد الشر بلا ريحك ما تكلعنيني. واه ها السي بودو، انت ما تبراش حتى نطيب لك القهوة بالشيح. شتو قلت لك يا الضويه؟ ها تفكري شتو قلت لك؟ كنا نشربوها في الحوش، قلت لك بربي يجي النهار اللي نشربوها في دارنا. الحمد لله يا سيدي ربي. الحمد لله يا ربي. مالكي تحمحمي لويزا، نزيد لك فنجان قهوة بالشيح؟ علاه هادي اللي رانا نشربو فيها شتاه اتاي ولا jus؟ شوف السي بودو، انا هادو راني دايرتهم كي بناتي، ما بغيتش نجي عندك ويديا فارغين، راني جبت لهم les cadeaux. ضويه يا ودي لي نفرج شريك، ديري لنا غلايه تاع قهوة هيا ونشربوها en famille. ان شاء الله ان شاء الله. انا تاني خليني حبيبات مادلين. راكي تشوفي هذه ما سبعت ما ربعت. ما تقلقيش يا لويزا، بصح شتي بويا الفرحة اللي كانت في وجهها؟ انا الفرحة راها مغلغلتني، راني مغلغله. كان منور. سي حمد. اهلا سي عباس. نقول لك حاجة، ما رانيش مليح، ما رانيش مضوي. هاودي بشوية عليك اسيدي. هذاك صاحبك هذاك salopard تاع بوضو داير بيه الفضايح، دايرهم لي في ال village صاحبي. حمي دخل جيب لها خبر ولا لا؟ يهضر فيا عند الكبير والصغير، راه كاع مسخني. وانا راني عارف علاه يا حميد راني قاعد تبهديل، علاه؟ على خاطر الورث تاع عمه غداويه. هاوزي سي عباس، علاش راك داخل في هاد الغموقات؟ علاش؟ انت دروك هو يتزوج مع الضاويه ولا بها الورث، انت اش تدخلك؟ انت راني فايق لك علاش ما بغاش يزوجك بالبنت، راك دير له في الروينه. هروح ندبر عليك. شوف والله لا affaire طرفك حاجة على حساب سنيك. الله يبشرك بالخير. سبحان الله العلي العظيم. شوف ديني في الرئيس ليك، راني معاك. على ما تشوفش كريمة. كريمة راك مني ذاك يا حميد، انا على الشيطان يا ذاك الراجل، وهو تزوجني مع البلارات يا من اليتيمة في الحبس، انا على الشيطان مالكم دايرين كنت على بنينا على راسي. اقدر نشرب على اقدر ندير اللي كيما هكا على الماء صاحبي، الماء الماء الماء. شوف سبحان الله، كريمة لا راف. الضاويه ولات البوضو. وانا شام مدخلني؟ بوضو راه فرحان، زينب فرحانة، ماما راني فرحان. اي ولاك فرحان انت؟ هاو بوضو عندها كلمة، قال لي غير نتلاقى انا والضاويه تفرانا، جيبوك نلموا ال bagage ونديروا النقافات ونديروا العرس. وهذا البنت اللي بتجيبها وين بتسكنها؟ ونسكنها في دارنا. ماني نولي نخدم عليك وعليها. صح، وابويا عطيتني عام garantie ولا قريتني لا ما ندرت عليا. نخبرك انا ما تعرضنيش غير نهار اللي درت الفاتحة، وإلا جيتك نخبرك. انا كنت عارف، كنت قريني في الامان، كنت عارف بلي غادي تدور عليا. كريمة هنا، كريمة حيه، كريمة داخله فرحانة بيا، شو قاعد تحط لي الكاطو وتزغرت وكاع. الله يحميك اما. يا درنا ايوا سواري. ايه يا قف قف. اهلا سي حميد. ها خويا وكي راك؟ او كي راك داير خويا؟ راني جايب لك واحد الخبر، والله لا خبر حاجة مرفوع. يا ربي الله يبشرك بالخير. سي بوضو. نعم. على بالك بلي رد المراة، هو رانا معولين نديروا واحد الفيسطا كيما العادة. اي صحة صحة. الواحد نقول لك خويا الا كيما عام عام تاع من طرطق هنا غير ما كان، انا راني طيب نبغي الدراهم عند راس الميت. سي الهواري مع الشيطان، هاد الخطرة انا راني مكلف. العقاب ولا من الحجله خايف، والتكير ولا من قطعه حافي، سيسقم من العوج من يسعف. ها المشيخه اسمعنا يا ودي، والله غير تكونك هاني. الله يحفظك يا حميد. بسم الله. ها الضويه ها خفي. ها هو. حوجي انا شو كاين يفرفر. حطيها الضويه. ايا قدوي لي اياه. بسم الله. كل شوية مراقي انت ركيت لك المقلق تشحم ركب لك على قلبك. شنو نقول لك الضويه؟ هذا الشيء اللي كان خاصني في الدار، هو على كنت مغرغر باطلو. هذا بركوكس فيه 66 عرق. عرق عرق غادي يطرطق لي عرق. وفيه راس الحانوت، وراس الحانوت دقاته في المهراس، وماشي غير واحد ودق راس الحانوت اللي قيكونوا كاينين اليدين. راسي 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 يا سيدي باينة الضويه، راها باينة. مسعوده اضربي فيها الكلمة. راسي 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 راسي. ها زينب هذا مليح لا قريب. لا صحيت بويا راني شبعانه. راسي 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 ما قديتش. هذا دول مليح للراس، راني نقول لك انا. راسي راسي راسي. ضويه هيا جمعية. راسي راسي راسي. تقابلني وياك راس راس عليه اليوم. هيا جلالي يا جلالي. واه عمي مقرن، كي راك داير شوية؟ لاباس. هيا كي راك؟ الحمد لله. لاباس. راك لاهي في بالي. واه كنت نقلع واحد الحشيش هنايا نايض. مدورة هنا؟ لا ما راهش هنا. يا شفته حتى جيته ما يجيش؟ ما على بالكش، ها راه عريس وراه لاهي. واه واه معليش. شوف عمي مقران، كاش ما يخصك حاجة ولا راني هنا انايا. لا لا دروك راني كنت نحرث وطاح لي tracteur en panne، بغيت يسلفني الحمار. في قضية الحمار نعيط له في التليفون ونشوف رايه. يكريه لي محسوب ماشي باطل. يكريه لك صح. صح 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 صح. شوف يا بن عمي لق راه بغيت تطرطق بالشبعه. لا سيدي شكون هذا تاني؟ هذا وقت التليفون هذا ذاك الصامت تاع الجلالي سيدي. الو. واه مولاي السلطان، كي راك يا الجلالي؟ لاباس غاية، وانت كي راك؟ يا خويا شنو نقول لك يا الجلالي، يا الحمد لله رانا عايشين غاية. انا وخالتك الضاويه ها ودي رانا قادبينها بالبركوكس والفاكهه والجياح خويا حطه وحطه وحطه من كبار. شوف يا الجلالي ننصحك في سبيل الله تزوج، هيا سرع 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 الجلالي. شوف عمي بودو، راه عندي عمي ام قران هنايا باي يدي الحمار يحرث به ويخلص. هاو يا صاحبي هذا وقت الحمار هذا صاحبي، هيا خليه يديه خليه يديه وقولها يتهلا فيه وكلها مليح. هيا صح عمي بودو، اتهلا في روحك. عمي ام قران. واه المهم قال لي يقول له يدي الحمار بصح كاينه حاجة يتهلا فيه. لا لا ما كاش مشكل، لا ما كاش مشكل. ما قالكش السومه شحال؟ قال لك من بعد ندير لك السومه. شحال راني فرحانة كي بويا راه فرحان. على ربح الباك؟ كيفاه الباك؟ الضاويه ولات للدار. هذه هي l'occasion تاعنا، خي ما تعاود تنقرد ولا تصرى لها كاش حاجة. والله كون جا عندي الدراهم dommage، الا تسلفي لي دروك روح شريهم cadeau. تعقل بويا شا قال لك؟ قال لك كي الضاويه تولي انا نخرج من الدار. عيب عليه والله، ونقاه نقولها له على جال المراة تخرج بنتك برا. زعما انت تجي تكمل عليا. إيه انا ماذا بيا ماذا بيا، بس على غالب بويا غنى لي قصيدة جديدة استخبار تاع دبر على سكنه دبر على سكنه. هذه هضره جديدة، sûr راك شايف شوفه واحدة اخرى. يا ودي لا، انا قلت بالك كاش بوضه ولا قلبها يحن ولا يا. خلينا نسكنوا عنده. شوف يا ولد الناس، نهار اللي تعرف روحك شارك باغي راك تعرفني وين نسكن، تقولش تلقالي في السبايب. سبايب تينيتك ناقصه، انا ساكرين في عليك. هيا بلاصة بلاصة ونقلعوا. محمد حمو كي راك؟ كي راك؟ خير؟ كاش براوات ولا والو؟ سي محمد تعرف اللي بلي انا نجيب غير صوالح غير شابين. تفضل. شوف كاش يخصك كورسه لا ما عندكش معليش راني هنا. سي محمد كولو غير جات في كورسه. فاش غير خير ان شاء الله. كي نبداو كي نكمل لك بالعربية دوك عندي نبدا نقصدك على واحد الباب ولا تعاوني زعما. باب ايش باب هذا ثاني؟ بالعربية سي محمد شوف، انت بودوش تهيلز لك بزاف معناتها الله يبارك زعما كما نقولوا تعمر العين على بنتها الكبيرة بخطبها في حاجة تاع حلال. وانت زعما بتعاوني. راك باغي ندير راك فهمتها. ما كاش مشكل نشوف معاه، بصح ماشي اليوم، نهار اخر نروح للفيرما ونهضر معاه وان شاء الله ما يكون غير خير. صح. في البركة بلاصة بلاصة. يا سيدي والله الا البركوكس اللي درته الضاويه الا قعدت في خاطري حتى غادي نقولها تعلمك طيبيه. شوفوا يا بناتي كما قال لك ناس بكري، الكسرة والماء والهنا خير من دراهم كاع الدنيا، والانسان عايش في المشاكل. بويا انت راك هاني، انا راسي راه باغي يطرطق مليناخ. ولا يطرطق يا بنتي، اش تيخصك؟ كاليه شاربه لابسه هانيه، واش راكي تحوسي؟ بويا ملي جات الضاويه واحد السر طايح عليك الله يبارك. الله يسلمك يا بنتي. على بالي بلي هذيك الكلمة كي قلتيها غير بلسانك ماشي من قلبك، بصح كيما يقول لك الكلمة الطيبة في وجه خوك صدقه. الله يحفظك يا بنتي. لا يرحمك يا امه. زينب بنتي روحي قولي الضاويه تجي تقهوى معنا، على بالكم عيب وهذه برانيه راها في وسطنا. اي روحي يا بنتي روحي. روحي الله يسجي لك الجنان ان شاء الله يا بنتي. عمي بوداو، عمي بوداو. هذا شكون هي الغالي؟ بويا ماكش سمع هذا الجلالي. هو الجلالي اش جابها للدار؟ عمي بوداو ها راني جاي. يا خلاطر بويا خلعتني شتا كاين؟ عمي بوداو راك شارب القهوة بالشيح؟ يا ودي راني شارب، ها قولي شتا كاين؟ يا السجنه السجنه. مالها السجنه؟ يا خلاف. الناس تعيط له بوضوي هو ديما طافي عليه كحلة ديما وما بين الضوي من كل جهة مخلط عليه بيضة منا وفلوس ملهي يلقطها غير بالحلال دجاجة منا وسردوك ملهي ده مكتوبة يا دلال زايدة تاني هبال الجيران غير الضوية اللي تفهمها دايرة له بزاف الشان كاع الفيلاج غاير منا كحلة ديما.